عسلامة البنات، عسلامة. شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا في خير وفي خير الخير يا ربي. لاباس عليكم صديقاتي؟ ان شاء الله نسمع عليكم كل الاخبار الطيبة والاخبار الزينة يا رب. نبداو فيديونا بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وزيد وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، عليه افضل الصلاة والسلام. نبداو فيديونا البنات. هذايا للامانة راني ما نخبي عليكم حتى شيء، اشبع بالبيت يا فطومه، راني قلت لك من تو. حصيلوا البنات هذا عنده 3 ايام، هذا نهار الجمعة، نهارين presque مش 3 ايام. هذا نهار الجمعة الصباح قبل ما يرجع راجلي وبنتي والكل قبل ما يرجعوا. حصيلوا رجعوا امس، ربي يوجههم خير، ربي بنيتي يوفقها في الدفوارات وينجحها يا ربي، وربي ان شاء الله يسهل طريق راجلي وربي يجيب لهم القسم يا ربي. حصيلو نهار الجمعة الصباح presque فقنا مأخر والكل. حصيلو كنش معانا 10، عملنا قهاوي وشوي وقليت الحم والكل، هذاك ال partie اللي تعدت الاولى. وتوا لهنا في العشية في نفس النهار البنات، هذا راني مصوراته في نفس النهار. كان الروتين في اخر الفيديو، عملت روتين اليوم، الروتين والباقي ادبارتين نهار الجمعة. الدبارة الاولى اللي في اول الفيديو معناها presque والله احضر نص النهار نهارتها بالحق، راني ذكرت نص النهار وقتها نفطروا، فقنا مخر والكل فطرنا نص النهار. حاسيلو لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. وفي العشويه عملت نحن البنات هذه تسميها قلايه، سميها المهم في الاخر تجيك القلايه هي، اما انا نعملها بطريقة مختلفة جملة على القلايه. وشوفوا تشوفوا يا البنات، راهي جبت فيها سيفة بنه وجا فيه بالحق راهو يذوب في الفم، جا بنين بنين مش normal. انا نحط اللحم هكا الكل نفوحه وكليل وزعتر استغفر الله يا ربي، ونعناع وكل شيء، الفحات الكل، كركم، فلفل اكحل، كان التابل الحق ما حطيتش فيه، وكركم فلفل اكحل وشوية شوية هريسه عربي. حاسيلو نوري فيكم في حنتي، قلت لكم راني تنحات 3 ايام وقت. حاسيلو الحمد لله يا ربي، المهم فرحنا والكل الحمد لله يا ربي. حاسيلو البنات قلت لكم فوحته بالفح الكل وزيت ايه، وحطيت له شوية زيت زيتون فاح والكل، وحطيته في الطنجره الفخار هذيك. وباش نصب عليه الماء، ماء سخون، نصبوه ديما في الجنب البنات، ما تصبوش على اللحم باش ما يتنحاش منه الفاح والكل. هاني نحاول نقرب le maximum للطنجره. وحاسيلو ومن بعد باش نسكر نسيت البنات ما تغلطوش غلطتي انا، راني نسيت ال papier cuisson، حطيت direct papier aluminium. ما تحطوش، حطوا ال papier cuisson، بعد حطوا فوق منه الالومنيوم وخليوه يطيب. راهو بسم الله وما شاء الله، وفاك الفخار يا البنات بالحق والله العظيم بنة عالمية. حاسيلو تطيب الفخار وحده يكذب عليك. كان بقينا ناكلو في القمح والشعير ونطيبو في الفخار وناكلو في الدهان وفي العسل، رانا بصحتنا ورانا ما شاء الله علينا، ما جيل ياغورت الحمد لله وكهو. لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. قلت لكم البنات هانو شوفوا بسم الله وما شاء الله، راهو فيه في سيفة ريحه يا البنات، باللي نحكي لكم ما تصدقوش. بعد حطيت فيه 3 روس بصل كاملين، وحط راجلي راس ثوم غسله بالباهي بالباهي وحطه، قال لي انا نحب راس ثوم بعد كلاه معناه مع اللحم. حاسيلو جا بسم الله وما شاء الله فيه سيفة بنه. وراي البنات في الاخر تو يولي كي القلايه، معناها يشرب هاك الماء الكل باش نخليه لين ينشف complètement، بعد يقر يبقى كالتختوخ من اللوطه بسم الله وما شاء الله، ويبقى كالزيت. تشوفوا وحدكم، شوفوا كيفاش بقى البنات. وراهو بسم الله وما شاء الله، هذاك راس الثوم تاع راجلي وذوكم روس البصل. نودوا خياتي وما نشهيكم، ان شاء الله قسمكم في الجنة. هاني قلت لكم البنات للامانة، شوفوا الحمرا وذيب يذوب في الفم اصلا سخون، ما نجمتش نقرص بالباهي، اما juste هاني دوش ما مسيتو تحلت في 2 بسم الله وما شاء الله. وديتو خياتي ومشاهيدكم، ان شاء الله قسمكم في الجنة. وهذا للامانة هاني قلت لكم راني مصورات نهار الجمعة، هكا هو كتب باش حبيت نهبط الاخر امس قبله ومن بعد نهبط هذا، وان شاء الله هذا اليوم نهار الاحد. العشية هاني نسجل لكم في الصوت، يا نهبطوا الليلة يا نهبطوا غدوه الصباح بحول الله السميع العليم، الله اعلم وقتاش تكتب الكتبة ويهبط لكم. قصيت معاها سليطه خضراء، شوفوا بسم الله وما شاء الله، راهو نود خياتي وما نشاهيكم. جايك القلايه اما شنو اللي زايد على القلايه؟ الماء. وبقى انا علاش عملت له الماء؟ باش يطيب لين يجي زبدة. نحنا اللحم نحبوه ذايب كيما في دار بابا غادي. راجلي قبل يقول لي امك شنو داركم شنو يعملوا له اللحم، tellement راهو يجي بنين بنين وذايب في الفم. حسي وديتكم مشاهيدكم، انا توا نمنتج نصب في الصوت، عاودت اشتهيته. ان شاء الله يا ربي قسمنا في الجنة الناس الكل. كهو شوفوا بسم الله وما شاء الله، حطينا راي quantité كبيرة البنات، حطينا 4 انا وبنتي وراجلي وبنتي، بقول ولاد وقتها واحد في القهوة واحد يلعب، هذا في مع 7 متاع العشية. هنا البارح البنات صبت المطر بسم الله وما شاء الله، نهار السبت في العشية. باش نخليكم مع صوت المطر، ما حبيتش نقص صوت، انا نرجع لكم في الاخر. ماما اليوم عرس الذيب. يا قوس قزح، صورت لنا قوس قزح. يا ريت روحي معاك. ان شاء الله عجبكم المقطع البنات، وصوت بنتي ما حبيتش نقص وتعيط لي والله لا سمعتها انا كيف في الفيديو، تقول لي يا ماما عرس الذيب وانا ما سمعتهاش، مشات تصور لي وانا ما نعرفش باش نعمل. عاد قالت لي يا ماما عرس الذيب، بالحق شميسه ما شاء الله طالع هذاك المطر امس في العشية، الحق نتاع ربي المغرب نهار السبت في العشية، وهذا اليوم الصباح نهار الاحد. هاني رجعت لكم من جديد. حاسيلو لهنا فقت قبل 8، هزيت ولدي وصلته يترينا كورة، ولدي الصغير هزيته يدخل 9، حاسيلو وصلته وجيت لهنا. خرجت انا وبنتي، فيقت بنتي، بقت كان بنتي معايا الصغيرة، فيقتها لمينا حاسيلو خرجنا كطابيات والكل، وجيت انا لهنا قلت خلينا نعمل كنسه. حاسيلو مضيفه هي، خرجناها presque قبل العيد بنهارين، وهنا وكل يوم صدقوني البنات الروتين هذا اللي مصوراته معاكم هذا كل يوم، أو يشهد علي يا ربي كل يوم نعملو كيفك، اما ما نحبش نصور. انا لهنا بعد ذكرت بعد ما كنست بيت ولدي والكل ورجلت الكوجينه غسلت المعون وكنستها والكل، قلت بربي انا نقضي علاش ما نصورش مع البنات؟ مرات ننسى البنات والله صدقوني مرات ننسى. حاسيلو قلت هيا خلينا نصور، انا هوني لابسه دبشي بطبيعة، لبست دبشي وخرجت وصلت ولدي، قلت خليني نصور مع البنات. عندي انا ال partie هذيك نتاع البارات نهار السبت، نهار الجمعة جيت نقول اي نتاع نهار الجمعة، والمطر امس السبت في الليل، واليوم هذا الروتين، اليوم هذايا فرشك فرشك. مرحبا باللي نزادوا لي جدد، انستوني وشرفتوني، ربي يفضلكم ليا القدم وجدد، بوسه كبيرة لكم الناس الكل، وربي يديمكم نعمه في حياتي. والبنات والله هني باش نصارحوا خياتي بالحق، انا وليت باخله عليها القناة خاطر حكاية فارغة، نحس في روحي نصب في الماء في الرمل، كلي يتلمدوا لي 1000 وشوية سوايع يهبطوا نفس العادة ونفس العوايد. ما نعرفش نية المشكل في اليوتيوب اللي نقص في السوايع، ما نعرفش علاش. حاسيلو ممكن نخمم نحل قناة اخرى، والله مانيش داري. بربي انصحوني وتعملوا مزية على وخيتكم هكا، انصحوني نصيحة معناها نصيحة وخيل وخيتها. باقي متردة، مرة نقول لهنا ما شاء الله بسم الله ما شاء الله وصلت 1200 كا 1200 وشوية، استغفر الله يا ربي 3200 وشوية كا، قلت 3000 كا و200 وشوية. حاسيلو قلت بالكش نعاود من الاول جديد ولين تتعرف قناتي والله اعلم. مانيش داريه والله البنات، حايره. مرة نقول نسكر هذه ونحل قناة اخرى، خاطر الاخرى باقي حينقصوا لي في السوايع وحاستها ماهيش باش تتفاعل، كان باش تبقى بالصفة هذه، خاطر كان ما جوش ينقصوا لي في السوايع راهي تفاعلت عندها من وين. والله ماني داريه، حسيلو قلت نتعب والكل يومين معناها presque نهار بنهار نهبط، وكان جيت مش بالحق وكان جيت متفاعله يومين نهبط، وممكن راني نهبط صباح وعشية وراني متشجع. اما نقول بربي انا نهبط ونتعب والكل هما يعملوا هكا ينقصوا لي السوايع، نزيد نعاود من الاول وجديد. تعرف هيك اللي يبني حيط اوب يتهد ويعاود يبنيه ونفس الشيء. هذيك اللي مبخلني بالحق، وهذيك اللي فيه الخير ربي يسهل فيه وكهو ان شاء الله يا ربي. الخير فيما اختاره الله لنا، اللي مقدره ربي واللي فيه الخير ان شاء الله ربي يسهل فيه مرة اخرى. كهو البنات، كنست الدار كاملة، حسيلو حليتك الشبابك تتهوى الدار، وعملت قهيوه انا وبنتي وجبت زبدة وشاميه، قلت يزينا من الحار ومن حسيلو ما ديما نفيقوا مخر période هذي ملي يصلعوا الصغار ونحنا نفطروا في الحار، قلت يزينا من الحار. بربي مع 10 ل11 باش تاكل القهوة ريباز هذيك، نحنا à jour نطيبوها حتى نص النهار نفطروا نطيبوها، اما قلت يزينا من المشلوش ومن المقلي ومن الحسيب. فطرت انا وبنتي قهيوه وزبده وشاميه وتوكلنا على ربي في الدويره. حسيلو هاني باش نكنسها، غسلتها المصالحة البنات، كنست بها غادي، غسلت المصالحة. بنيتي سيقت لي البراكن، ربي يفضلها لي وربي يفضل لكم ما عندكم. بسم الله وما شاء الله على بنيتي، ربي يحفظهم ان شاء الله ويحفظ لكم ما عندكم. سيقت لي البراكن كما قلت لكم، وانا هاني باش نكنس الدنيا الكل، باش نكنس زاده دروج من الفوق اللوطه، ما صورتش معاكم خاطر نزرب والكل. كهو وباش نخليها ونمشي نجيب ولدي، لقيتها بنيتي بدت في المسحانه. كهو هي كملت مسحت وانا خليت الكوجينه، قلت لها ما تمسحهاش ما تعمل فيها حتى شيء. تو باش نركب الفطور، ركبت مقرونة بالصوص ان شاء الله بالكش في فيديو الجاي تو كويس تاي اخضر ان شاء الله، في بالكش في فيديو الجاي تو نحط لكم الدبارتي متاع اليوم في الفيديو الجاي ان شاء الله. ما زلت ما نعرفش شنو، ما عنديش كان الدباره وكهو. حاسيل قلت لكم لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. ركبت مقرونة بالصوص وعاد كنست الكوجينه مرة اخرى، عاودت زقزقت زرزقتها بالباهي وسلتها ومسحتها وكهو، و le temps اللي طاب الفطور وفطرنا والحمد لله يا ربي. ايوه فرشت معاها، هي مسحت لي وانا فرشت. وهذه ان شاء الله يا ربي باش نحيهم الطبيات ان شاء الله يا ربي، تصلع بنتي الكبيرة والكل باش نحيهم كل مرة نطلع الفوق للسطح، نحط حتى بال tapis بالزوز يبدو صغيرين ونغسلهم. لقيت لهم البنات، نحنا عندنا على بناتي عندنا appareil متاع وشوشه في الصاله، وهذه حليت القجر نلقاها، قلت لبنتي يا عندكم appareil متاع وشوشه؟ قالت لي بالكش ما تمشيش نلقاها بال produit بكل. ما نعرفش جابتها بنتي في apparemment، جايبتها بنتي في دبشها متاع اللي معناها، خاطر روحنا مشينا لها نحنا وقتها، روحنا لها بدبشها الكل، ممكن جابتهاش بنتي خاطر ما شفتهاش قبل نجرب لهم فيها l'appareil. قلت خليهم خاطر ولت وشويشه فما الحق. اشكون الحل climatiseur؟ نحنا الحق متاع ربي مازالت باهيه، مازلنا الحق، وانا ما نحبوش برشا البنات ال climatiseur، والله ما خيرش من نسمة ربي ومن هوا ربي، غير هانو الواحد يضطر في الصيف باش يحلو وكهو. الحق متاع ربي مازلنا ما حليناش ومانيش ناوية توا باش نحلو، يمرض البنات والله لا نحبو. انا هاني قلت لكم، وانا زاده في الصيف راه juste في النهار، في الليل نحل الشبابك الكل تولي بسم الله وما شاء الله courant d'air ما شاء الله، اللهم فك الشيلي الشيلي، وانا راني ما نحملوش الله يعديه على سلم والله يقدرنا عليه الصيف، راني ما نحملوش. مولودة في الشهر باش يدخل غدوة ان شاء الله، مولودة في 6/9/6 ني في 9 جوان. اما انا ما نحبوش لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله، الصيف ما نحبوش خاطر نفشل وديما. حتى بنتي كل مرة قالت لي شنو ماما كبديت على بكري في الفشله، خاطر في الصيف نفشل بالحق، نفشل على الاخر. الله المستعان، ربي قدرنا. هي كلها فصول فيها حكمة ما عطيها لنا ربي، لا فيها حكمة للشجرة وللحجرة وللبشر والكل، غير نحن العبد ضعيف، ما خلقه ضعيفة، ما يحملش لا سخانة لا برد لا حتى شيء. ربي قدرنا، ربي قوينا كهو. ان شاء الله يا ربي يقوينا ويقدرنا. لهنا كملت كنست، نوري لكم غادي الحاسيل وكجريري نحطهم غادي ونحل الشباب كان تضرب فيها الشميسه، بسم الله وما شاء الله. نوري فيكم في شجراتي بعد المطر امس، بسم الله وما شاء الله. الكرمة هاني والده، الرمانه هاني والده، ربي يوصل بالسالم، بسم الله وما شاء الله. قلت خلينا نوري للبنات شوية خضار. كان جيت ساكنة اللوطه يا البنات بالحق والله الفوق الواحد يبدا محروم حتى من قاعدة تحت شجرة. حصيلو الحمد لله والشكر لله، خاطر داري الفوقانية أكبر من اللوطانية، نحنا هذيك علاش نسكنوا الفوق. اللوطانية الفوقانية مستغلين الجراج، مستغلين الفيراندات، زدناهم للدار الفوقانية، واللوطانية معناها أقل بالصالة، زايدة الصالة لهنا وزايدة البراك. حصيلو الحمد لله والشكر لله. مرة أخرى حتى كي نكبروا نرجعوا اللوطة وكها، ونخلي هذيا الواحد من الولاد إن شاء الله ربي يحيينا بخير، ربي يعطينا الوقت الطيب ويعطي لوليداتنا الوقت الطيب يا ربي، ونشوفوهم في على المراتب، وربي يفضلنا ليهم ويفضلهم لينا. لهنا صايي البراكن كما قلت لكم سيقدم بنيتي، ربي يفرحها، ربي يسترها ويستركم ما عندكم. لهنا الدروجة نظيفة، بسم الله وما شاء الله. حاسيلو هذا تصوير بنتي البنات. انا ليه طيب في الفطور قلت لها بنيتي صور لي، وهي صورت لي بنيتي. بيت النوم ان شاء الله يا ربي قررت، مش خاطر حتى كي نشري بيت نوم جديدة والكل قررت بصراحة مانيش باش ما عادش نصورها، خاطر بالحق برشا نصحوني قالوا لي ذيك حرمه والكل بيت النوم فك عليك، ما عادش حتى راجلي قال لي فك عليك، الكل الحق نتاع ربي قالوا لي حرمه بيت نوم فك عليك ما عادش تصورها. الله اعلم، ممكن حتى كي نشري بيت نوم جديدة اللهم وراني بدلت راي ما نعرفش، اما توا ما عادش باش نصورها جملة. وان شاء الله يا ربي يسترنا ويحفظنا الناس الكل وكهو. لهنا هاني الدنيا الكل بسم الله وما شاء الله نظيفة، ربي يديم علينا نعمه النظافة، ربي يشدلنا في صحتنا، ربي يفضلنا معنا، وربي يعطينا الوقت الطيب وكهو. شنو احوالكم انتم؟ برشا غايبين عليا، ان شاء الله المانع خير، ان شاء الله ربي يفضلكم ليا الناس الكل. بالحق والله العظيم لو خيا اللي تغيب نفقدها، ان شاء الله يا ربي المانع خير. هيك هو البنات لهنا دويره نظيفة، بسم الله وما شاء الله، ربي يديمها نعمه يحفظها من الزوال. تعديت لهنا ركبت مقرونة بالصوص، ركبت تاي اخضر، حطيت كويس تاي، فطرنا صي والكل حاسيل. وما صورتش معاكم، قلت في برشا دباير في نفس الفيديو دباره ما صورتهاش معاكم. عملت كاس تاي، فطرنا مقرونة بالصوص، عملت كويس تاي اخضر، هزيت ومشيت ركشت في الصاله، عملت المونتاج وهاني نصب لكم في الصوت. وان شاء الله يا ربي يديمها نعمه يحفظها من الزوال، ربي يفضلكم ليا الناس الكل، وربي يعطيكم ما تتمنوا الكل، ونقول لكم بالسلامة وفي امان الله.